الله الله بالشباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم فيديو جديد. ما شاء الله تبارك الرحمن، اما بنعمة ربك فحدث. مثل ما تلاحظون البارحة مطر، شوفوا حتى السطح مغسول على اخر. الحمد لله والشكر على كل حال، اما بنعمة ربك فحدث. عندنا طيورنا ما شاء الله تبارك الرحمن مستقرات وخير من الله، الطيور كلها كبرانة، اللهم صل على محمد وآل محمد. مثل ما قلنا لكم لوز وسكر كبرين ما شاء الله تبارك الرحمن، هذني امهاتين لوز وسكر. تمام، اللهم صل على محمد وآل محمد. الجو بارد، الجو رجع يبرد. تمام، طلعت الدجاجات من الصباحيات. الله الحمد لله على كل حال، اما بنعمة ربك فحدث. طلعن يلا. طلعناهم برا، اللهم صل على محمد وآل محمد. ذبحنا الطيور مالتنا بصحة خير من الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف ام رقيبة، شوف جمالها، شوف الديك، اللهم صل على محمد وآل محمد. وهنا عندنا مثل تلاحظون الفناجس، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على محمد وعلى آل محمد. وهاي الدجاجة مالتنا هنا خليناها، اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بنعمة ربك فحدث. شبابنا حلوين طيبين، شكرا على المتابعة، وصلتوني العدد حلو، وإن شاء الله اكو مفاجأة.